الزلف اللون وسجد درايد ونن سوجي لا بوليغامي ويدي تان جوسكا كات فام 4 تلاوين نسيدي كواياكي افون دابور ديال السوجيات مثلا ما سمح ميا وندرا دو بروبليم كان يتفاق الغاشي ما تقصيرا يدسن ونو ميسقسا سيني ام كلمة ربي يسمحها انا المض 4 تلاوين سي سامبل هذا واحد الفيرسي نيميرو 3 اي سورة النساء كينا ادي دم اون فراس سي الفيرسي اوكي ثاقي حفظنت لي 2 مليار دو مسلمون يقلان سور تير سنتينيض انسي كاينين الفيرسي نيميرو 3 ينايك ربي سبحانه فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فان خفتم الا تعدلوا فواحدة داين تفرات الدز تبرز وكيني سا ريزوم تو اد من ان ماشي ميم با ان فيرسي اون فراز دون ان فيرسي داكور سي لا فراز هاكي ديال الفيرسي نيميرو 3 عاد تكسن parmi tous les versets الصورة يا كيني كاينين حتى لا فيريتي ربي نوز اوتوريزي دونك مثل ما تكتب اون فراز نا دون ان ليفر سو فورم سي الكونتكست تينس سي دونجورو خاطر الزمر ما تخدم ميسايني ونهوان هكاكي الزمر ما تخدم ميس الباطل الزمر ما تخدم ايني ونهوان خاطر فو ديناتوري لا تكسم تيد سي الكونتكست تينس سا مارش با دونك وكيني سا بو با فونكسيوني والسينايات مثلا la définition le mot ياكيني c'est quoi اليتامى هكاكي la définition ينس اثي دافم لي traduction يسفكان خاطر يغار la traduction توعر la traduction d'un mot d'une langue à une autre des fois elle perd son sens فهم خاطر quand on traduit une phrase نا حاجة des fois الغشاش يخدمن تكنس on traduit le sens صدق امكي تفهمن on traduit pas mot à mot, mais on traduit le sens qu'on veut lui donner. On fait un exemple. لما دندم اليتامى قاعد نقلب سي كوا ذا قشيش تا قشيش نا سي دي وجي لن صارت لا يكيك تكا قشيش نا تا قشيش لكن اليتامى ذا كيف كانت لي زورفلان دونك ذا قشيش تا قشيش تا كي غاد نقلب عند النظام غاد نقلب ذاكي اليتامى يركل لي فكانت لا تراديكسيون ينس لو سونس ينس دي وجيلن c'est les orphelins. Ok, sauf il septième gagné. Ok, il septième gagné, le verset numéro 127. أغرث مليح حياة مثلا وليث شقلان وما يتلى عليكم الكتاب في يتامى النساء اللاتي دونك يجوجيلن تلاوين اي فهمت يجوجيلن تلاوين ارى فهمت دونك اللاتي لا تؤتوهن ما كتب لهن دونك إنك في يتامى النساء اللاتي لا تؤتوهن ما كتب لهن ça veut dire يجوجيلن تلاوين دونك غادي يهضر في يجوجيلن تلاوين ومي تكمارا لور ضروا باغ اكزومبل لا دوت تكمارا لا دوت امثياض النظام تاع امثيلاوين سي يجوجيلن واش تكمارا لا ميم دوت كو لي زوتر زيبوز فهمت تحقر شويه سفك الموا بون وقاد نوالا رغورس سي الفيرسي 127 وليت comment ils l'ont traduit le sens يسفكان au sujet des orphelines فهمت سي كوم سي نيك تاعهم تحذاين لي اليتامى ذاكيني رانت تحذاين كان اوكي يتامى النساء au sujet des orphelines auxquels vous ne donnez pas ce qui leur a été prescrit c'est comme si غتاغد تيغوجيلين alors que نيك يغوجيلين تلاوين يومي دونك يتمثل غرث مليح وليث ça dépend de vous فغاما يتفهمي الريزونمون نا خاطي مي سينو نكمل الريزونمون نهاية مثلا هكا ça c'est les deux plus grands problèmes يدو فيها تكسب ان فيرسي سي الكونتكست سي tu en fais ce que tu veux هكاكي et وسين le sens que tu donnes au mot à l'interprétation c'est اكني تبغي تفهم الغاشي وكي سي دونجور تايا مثلا دنوها لك مزوارو هكاكي بور ريزومي تعطي الغرا في اللون خدمة دان ريزومي لي فيرسي يركلان دي زمرا وندهضرا هكاكي إذا زوارك مزوارو شو كينا ربي سبحانه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس هكاكي يا أيها الناس دونك يومي يهضر الرجال النساء دونك يهضر لا سوسيتي اي لومانيتي وري اللي واعرف واحد سنة وذاينا لي كريتيانا ان بوبلنا يا أيها الناس يهضر بور لومانيتي لا سوسيتي تما كما سلا هكاك يا أيها الناس بور اون سوسيتي هيومان
quel qu'il soit l'Amazon هنا partout يا أيها الناس وآتوا اليتامى d'accord donc c'est la suite وآتوا اليتامى يا أيها الناس آتوا اليتامى d'accord فكتاسني صور ديننسن وقي بارلي وجيلا وإن خفتم أنواع يقوذ يرقازن كان يا أيها الناس l'humanité parle pour la société une société humaine وإن خفتم ألا تقسطوا دونك قران ضد المفيد ألا تقسطوا في اليتامى تقسطوا ياكش مثال جوجل دا فما شو المعنى القسط سي دوني لا جوست بار ديفيزي ا بار ايغال وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى ما إلا تقاذم وستيلي ما راه جوست انفير لي زورفولان يغوجيلن ما إلا تقاذم يا ربي صدير ايماجين كني تضاروزي كني تيزيوزا تعدايا تولي ثمطوط مسكيتك ذو الراويس القاعة برا تمثارن لا ورسعينا خمر والك والله ري تغيضي الحال والله العظيم يا كل لاعب هذاك نملا لكن ملا ران تغيضينا يغوجي لنا مات النوالي ذي القاعة تمثارن ريف قمة السن اوكي دونك كي قال ما الا توقاذم وستيلي ما راه فيرون جوست لي زونفون انواع اللي انا راه سي قرار ربي يكون سي علي مويان سنخدمها سي اومان الشغل كيني هناك فانكحوا ما طاب لكم من النساء دونك هناك كيني دون سو كا ما الا توقاذم ستيلي ما راه جوست اونفير لي زورفولان اغث ما طاب وي ما طاب لكم ايدي ونيوان سون جوسكا لا ليميت دو 4 فام وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة ثورة أول إلاف ألا تعدلوا يا يعني ثورة نثني التفاسير ليتمرن التحداين ثولمتي الفيرسي 127 كاكي الفيرسي 127 ني الرنت كونكوا في يتامى النساء كيني الرنت كونكوا ذي ثلاوين قلان لي زورفولين فام كاكي سي بور سا كنا نتوضح اليتامى كان فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة دونك اش يونينا ربي سبحانه كون ويث انتربريتيمت كون كوا ديو vous autorisez à épouser les orphelines ما عليناش فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة دونك il faut être juste envers elle si vous pouvez pas être juste envers elle il vous est pas permis يا أخي هكا كاين خاطئ اوكي الفيرسي 129 شو كاين ربي سبحانه ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم السجن ناصب ثد vous n'allez jamais être juste impossible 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 نمسفهم ولن تستطيعوا ضربي وانت ديفرن أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم اللي كنا تحرص مما نون صغارين كينامي vous n'allez jamais être juste donc dans ce cas شكلاقا فواحدة إلا وقضى مني مانيش ويتميلا راه ريوث تمطط راني فري ثورا كون وتبغى ما ترم بلي كوني قار الزمر ما تاهم لي زورفولين نا تاهم ثيلاوين زيادة ما إلا كذا أغث كان ياوث راه تاهم أربعة غالو دونك لو سوجي لا تعدلوا ودي هضر راه في ثلاوين هكا سينو يا اون كونتراديكسيون القران ثورا ويذ كي بيرسيست دير سا فو دير كي اون لو كورون ثرمت كونتراديكتوار سي اوسي سامبل كو سا ولو حارستم امبوسيبل باسكو ما امبوسيبل تعدل ما كان يوث دونك راه بنيون بلوس دو اون فام يخول فين دينا ربي سبحانه نا فوتر انتربريتاسيون الي فوس صافو دير كاين حكاميه الكل الي فوا مثلا تغلظم وكاين راه لا تعدلوا بين النساء مي الا تعدلوا في اليتامى دونك ربي سبحانه اش كاين ما الا تقذم وستيلي ما راه جوست اونفير لي زونفون باسكو لو سوجي سي اليتامى ذي وجيلن ما الا تقذم وستيلي ما راه جوست entre les orphelins تلاويناتهم فواحدة أغث كان يوث هدا هو تسعود ثلاثة تلاوين من كل يوث ساعة لي زورفولان وكتشيني إذا أنت تسعود هاك يوث الراويك اسكو tu vas pas préférer un enfant à فايض الراويك par exemple est-ce que tu vas pas les préférer الراو تياض tu vas pas le faire دونك ربي لا ايتي تري كلير هناك كان يوث
هناك أو ما ملكت أيمانكم. ملكت أيمانكم كيني زيكني سي اون فاسون دو ليبري لي زيسكلاف. ثورا يا بلو ثورا الغاشي يهضر ملك اليمين ملك اليمين. ملك اليمين سيتي الوقت النية ثورا ولاش لي زيسكلاف لي كانون 2020 لات لي زيسكلاف ربي كايك اون سوليسيون بور ليبري تمطوط اسكلاف هكذا وراويس تو ليبوز. مي سا يا بلو زران بليك ميم ثمورت القبائل لان واكلان لان لي زيسكلاف زيكني هكاكي. Donc c'était une solution aussi pour enlever l'esclavagisme العباد. كذلك أدنى ألا تعولوا. أشو المعنى تعولوا يا كيني؟ تكشم دار جوجل غتخدموا اون ريشيرش ألا تعولوا سي سوا كيني استثمار ذات تعيشض سوا تقوض لا بوفرتي دونك سا روفي او ميم نا يساد سيلمو العيال باغ اكزومبل تعاود راه الدريه كتشيني وكنا تيلي جوست اونفير لي زونفون سا ديبون مي لو سونس il est orienté toujours vers la même direction هكاكي كوم كوا il faut être juste envers les orphelins. ما الا تقاض وسنت التزمير ذا نهار حاجه كان يوت كان يوت صارت لا هكاكي. دونك ايات مثلا داكوني نارا تيليز جوست اونفير لي فام النساء ما تيليز جوست اونفير اليتامى يغوجيلن سينو خاطر داكي فريك تضربي دي 129 امبوسيبل تيليز جوست اونفير لي فام ولو حارستم داكي شفوت فلاس بيان ولو حارستم ضربي وانت ديفران هكاكي. الا الفيرسي 127 تاكيني عندها ils ont mal interprété في يتامى النساء رانت لي زورفولين هكاكي سا مارش با ايغار انك يستفتونك في النساء دونك الناس البروفيت داسنا ورك كاينين هضره دافت لاوينا كيني غتاغض يكسعني كوجيلن قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء يغوجيلن تلاوين هكاكي دونك غادي يهضر توجور في غوجيلن اللاتي لا تؤتوهن ما كتب لهن اتعدى استعذاري صور ديالنا دا في الطمطوط كوفريس والراويس تغاضيك tu veux assurer un toit يوريويس تغاضيك ما ينياك بيان سور الا قاتلي تصفى انتي تبولاش وقلان تغاضين طلوفانات Dieu te permet de l'épouser pour régler un problème d'accord وترغبون ان تنكحوهن والمستضعفين من الولدان d'accord والمستضعفين من الولدان les enfants وان تقوموا لليتامى بالقسط d'accord donc زمر ما تيلي مبورس تكماري ثمطوط ني المارياج لو ميم دروا كو لي زوتر فام مي كاس كيل دوموند لا كونديسيون ان لا كونديسيون ان تقوم لليتامى بالقسط حتى لوبليغاسيون باسكو سا تورن اوتور دو سا با اوتور دي فام تاع ما يتساوي من تحت حداين 18 20 سنه كاينين تاع عرفنا تروحوا ثمطوطيس ديك تصاوض 30 طون ذا حد يقلب ثمطوط نظام 18 طون بعد ديك تصاوض عند 25 30 طون ديال ثياد ما سمحتي مي سمحتي افيك تو مي ريسبي مي سي با سا ماشي داين ديالنا ثورة التفاسير في كان دايا كينيا ما عليناش اوكي. ما ياث مثلا وين يغران القران سي باسكي تيكري دون القران لا وترى ثرى البطل في القران هكاكي. إنك وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. الخير ستورن توجور اوتور دي يغوجيلن اليتامى ماشي ثلاوين نمس فهمة ياث مثلا خاطر ما تروح حضر التفاسير يا اخي زرم دا شو ذا الفقه. الفقه سا ريزومون كوا او كان ريزومي. الفقه سي دو بروندر ان فيرسي دو القران اي دو ليكسبليكي غادي تتفهموا الاحاديث اوكي نا في صور سوا تتفهموا الاحاديث نعطي موشوها هان فلاني الحادي فلاني ولا فلاني ند بليك فلان كذا كذا وكذا الفقه هي مثلا افيك تو بي ريسبي داكور هاي تخمم جوجل تا صورة ني نيمبورت كوا وتولي من التفاسير تفاسير انواع ثواقي تفسير الطبري ابن كثير واش ثواقي ذا انت البغوي التفاسير سي باسكي مونك لا يا مليون تراديكسيون لا ماكا دونك ادي يدم تصورات شو تدي تفهم القول في تاويله كذا قالوا ابو جعفر ومن بعد قال بعضهم ومن بعد حدثنا ابن حميد قال حدثنا ابن فهم هذا الفقه مثلا الخواص عدين 40 ans de leur vie à apprendre non pas à expliquer le Coran mais à apprendre
l'explication des autres. فلان بن فلان يند، حدثنا الحسن بن جوني داقيني، حدثنا المثنى قال، et ainsi de suite. قال القاسم، et ainsi de suite. N'importe quelle تفاسير. On se réfère à ça. Donc الفقه يتمثل il se résume à ça. Ok. Alors que je vous demande juste une chose. demande كان يوت الحج. ادمت القرآن، ادمت تصور تاقي، أغارثت. Mais ouvrez votre esprit, ne cherchez pas les تفاسير. Vous allez trouver les réponses وحدون. أو ندرنو يوت النظام ذورة. ثورة تقارن بليك البروفيت عليه الصلاة والسلام يوغ تيلاوين 18 13 9 يوغ عائشة نافون. اسكي لوس إيجي تسقسم منون أشو التلاوين يقوغ. أنت التلاوين يقوغ. Je vous demande juste de faire une recherche. Ok. زوجات الرسول. Ok. Elles sont là يتمثل. Elles sont là. كشمت جوجل قلبت انت تلاويناكي جوغ ترمت دي اسميس ابار عائشه بنت ابي بكر الصديق كيني ويانو يومين غير ونتقرا يوغي تا 9 à 18 ans سي ميم با سا لو سوجي باسكو دابور تاكي 9 جوني كاروا ميم با داكور ذي الحادثه ديالنا ماشي القران ديالنا الحادثه يتمثل شاونينيا يناد تورا كونو يبغى ما الثمن من تنكو الثمن غارة ماذا كون تدينا كليرمون او يومين غار الشغل كيني يوغيت ان افون مي سي ميم با سا السوجي لامبورطون يوغيت سا صارت لا خديجة فوف سودة بن زعما ياكيني فوف اكن ما لانت فوف بور لا بلوبار دونتر ال فوف اثاي قلب السودة ثاقيني اللي تي فوف خديجة سودة لا فوف لما تزوج عنها توفى عنها زوجها عائشة اللي تي جون حفصة ياكيني فما مات زوجها لكن ملات اللي تي فوف اسكو فو بونسي كي لا ايبوزي دي جون في ابار عائشة اسكو يوث حدايا 9 سنين 10 سنين يوغ دي فوف مثلا تا يموت ورقازيس تفنتي ديسكلافنا بور لا ليبيري ثا مكل يوثامك فاهم mais pour la plupart, elles étaient veuves. Il n'a pas épousé des jeunes filles. Donc lui-même, il fait un exemple. Et les orphelins, ils étaient veuves avec enfants. Il a juste appliqué ça. Il a donné un exemple. خلوي ثرمت ذي النظر. هالتام تحت ذي 16 سنة. سمحت لي مثلا le sujet qui me tenait un peu à cœur, c'est pour ça que je suis avec un parti piri, mais les interprétations sont fausses. Dieu, il a autorisé plus d'une femme à condition Adeline de veuve, oui, c'est pour sauver les orphelins, pas pour le harem. C'est pas pour ça, c'est juste pour une solution pour les orphelins dans un foyer. سمحتي ما ظلمة سمحتي ما إلا ناد لي بيتيز ما إلا كرا يقلان اشتي دان كومونتير أعطيكم الصحة.